يحتاج حد يسمعه. خليها تطفى. تعال شوف لي هنا. باوع الدخان. هاي الفوزل 25,000 سحبه صار عليها عرض 8000 دينار. الوحيدين بالعراق احنا جايين نبيعها بهالسعر. منو؟ هذا الشريف زيوني فيب، بس انا ابيعها ب 8000 دينار.